تعبت وتعبت فكري في تفاكيره، اللي لها داع واللي ما لها داعي، اللي لها في جليل الملك تذكيره، في تالي الليل يوم الناس هجاعي، من ضاع له شي لو كثرت تحاسيره، قد قيل ما يحيي الميت بكاء ناعي، يا مل قلب تقل في داخله نيره، ما فيه عرق متين وغضمه ماعي، أمسي مثل وادي خضراء نواويره، وأصبح مثل وادي ما فيه مرباعي، حطيتني يا زمان الغدر في حيرة، ضيعتني بين مدخالي ومطلاعي، الهم دقيت في كبدي مساميره، سم الأفاعي تجرعني تجراعي، الغيب لغز ولا يعلم بتفسيره، ياكود من ترقد العالم وهو واعي، الملك بيدين راعي الملك تدبيره، ما يملكه لا ملك دولة ولا راعي، ربي وأنا أرجيه ما أرجي واحد غيره، هو الذي في يده تحسين الأوضاع، يا العبد لو طرت مالك عن مقاديره، اليا نوى شي ماله عنه مناعي، لو تشلق الثوب من ذيلة الأزاريره، ولا تقطع من الفرحة تقطاعي، الوقت لابد له ضحكة وتكشيره، متعرض للتقلب والتزعزاعي، أسري مع الليل من ديرة لديرة، وليا أصبح الصبح ضعت وضاع برماعي، ألعب بشعر النبط وأوزن معاييره، وزن الذهب بين متسوق وبياعي، والصعب ما هو عليه صعب تسخيره، اليا بغيته يطيع يصير مطواعي، واليوم كثروا على الساحة مغاويره، كل الركب له جواد وجاك فزاعي.